السلام عليكم. في الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الموقع اللي فيه اكثر من 3000 مؤثر صوتي. فيه مؤثرات صوتيه بزاف وغراتوي. الا بغيتي ديروا لي بروجي ديالك فيديوهات، بغيتي دير مونتاج فيديو، بغيتي تحطو في اليوتيوب، ما غاديش يوصلوك لي ريكلاماسيون، حقوق النشر نورمال. والمؤثرات الصوتيه ما فيهمش لي ميغا بزاف. بغيتي تزيدهم في مقاطع فيديو ديالك، والرابط ديال الموقع غادي تلقاوه في الديسكريبسيون. واللي اول مره كيشوف لي فيديو ديالي تابونا في لاشين وبارطاجي الفيديو. كيف كنشوفوا هذا هو الموقع، وهادو هما مؤثرات الصوتيه. عندنا هنايا بار كاتيجوري، وهنا الا بغيت ندير روشات شي وحده كيف كنشوفوا، والصوت فيهم صافي. هنا كنجي كنكليكي هنا تيليشارجي، وكيعطيني لومبلاسمون فين ندير فيشي ديالي، وكتحط في لوجيسيال ديال المونتاج كيف ما بغيتي. كتيليشارجي داكشي اللي بغيتي غراتوي. وكيف قلت من بعد ما كتحط الفيديو في اليوتيوب كتكمل المونتاج ديالك وتسالي. ما غاتجيك حتى مخالفه، خالي من حقوق النشر. الرابط غادي تلقاوه في ديسكريبسيون. والسلام عليكم ورحمه الله. تهلاو.